إني هي الناس قال خن سمعنا أسكن معتوكم فردو عليكس نبيتي فيديو خمسة حزلا حاولت ما بتعمل كم استنادة ريهم بتخونيهم إلى تسفي قبر عليكس نبيتس فيديو حزلا سمع لهم ورا نمعتوكم فردو سلام كورات خطاتلتين شويتي تبزخونكم كميل لكم سلام لكم أنا سلامي إكزامير مسكن نسخاتكم لا سلام كتكون لي بعتني تسفاية عابز لهم سلامكم بزح ترفي ولا لي كلكم يدلي نقول هزبي عالم سلام فقري حدنت إكزامير أملاخ يوردلنا عندهولكم لما حد ما بحد فيديو مزيكم اللخو بتعمي زل نجاريني لما عندي بتعمي نخد عمرو ونزل شجر مهنته كحادث زيت تصبيو زيت حاسو فيديو لما عتحذركم مزيدلكم سكان مجرشة حاويركم مسايد صنحو مجرشة لي تتصبيهم متايا نيل ما عتحذر مزخهم كتفلتوا واهم قدمي تريهم توصيهم كعني اتحق زي فلتكم تخرج لهم مالتيو مدامنا بزعبا بيتنا عليكس يزخون زل لمعنتي كل جزء كم يمكن على معنت فلي بزبالة متزل لهم كفتنا كل جزء فلي زبالة زي تحاسب وزي تصبي وكا عليكس زي تصبي ونجار يحيز متزل لهم برقت ديو أي تخكل يكون هيجين اسكام الجرشة بشات خاطرني عليك استمالي ناو ليل 5 تمل سرينا أنا بيت دما ناو جزا 5 خدت هندبت دما عليك اسكام زمزة رئيكم نيركمكم تحرق علي بيتي ناو جزا بمسعى عليك اسكام استناد دون رئينا أنا مخنياتو مزني مقدمة يدنورم بروغرام تقليماتو كم تشكعل له زلا كم تشوف له زلا بو كم تجاوز زلا تلاقي روايو نساد ما زنقرات زي نو دحننا كتب المبر نعليك استقليمات خمزي كونات يا تناقي بيسب عليك استماع فقادتنا ايكوني مخنياتو نسخي باسبورت ونزسرق جواب بعرك غير خدا أمبر ما نمكن بيوصل ينبروها أيقر ما كن بيس أنا كنت أرتراني رأي مغنياتو أهليكس ندواي زخون تيكا تقريصة إلى أخت الجهر كلا تساولتني مغنياتو خوانيلا أهليكس حدار هوت المبسباس أمبر فكرتا هلغيو نمنتاي هندبت أو هوتي نيرسها عندبت كو هوتي يرحق إلى هوتن مبزبات دا أمبر أفكراتي قنتي باسبورت قريص إلى أخذ مزخلاون سلالي قرصت حشا وسلالي فيك سلالي قنيو الشيلو قبلني لا سلالي حاسبتيا الشيلو مستقبلا ويك وارد يلا بسبات بناء على سبات كيرا أسرقات تكون تخيليا أنا ود أرتيراني رأينا عليكسون كم أيلوا أن خاب جزا وصل اللي له 5 بررة بيت الماء صباح نجوا وقت التعاسقة أنا تخكل نجاري نجرك لهم كأليكس تزار حكي أو أليكس قدعت كنا بسحنا إلهم مثل الفرار حند أمبي أنا سي من متهم مقابقة ممكن كرح أصحت مع التخفل لي كايدلين وواي مسأت بيتي كم بعل حدا رسل كم ناتاسب أيس بقى نقول ما نم أحدكم خيرهم وقيم حاجتكم خيرهم وقت سمعي زي خالكي أنا خمزة لبيديو سريحة سمع مالت يكونه مقنعتو عم مقرفك سلونا حقي تقاقي اللخي جيجا من قد تكو حاضر اللخيلهم كنقر خلوهم بفصم أبدا حساداتهم نعيمن كيفم ليلكي أو واردكي أخصديدكي ساتو مؤفاليت أمكو خانسو كبيدو حج علي كم ذات مالي أو وارد خاب جزا السددكي استأخد ليخي
ነገሩ ገለ ጌራ ከዓኽት ምልሰት ትኸውን ኣይፍለጥ ይጽባሕ ንግሆ ቅድሚ እዚ ገጽ ክኸይረክ ገጽ ክንምጽማጽ ክንክርአክ ይደልን ኢሉ ብሎክ ዓጻጽዋ ኩል ነገር ርሒቕዋ ነይሩ ተሓነቕኩ ዶ ሞትኩ ዶ ሸንጠርኩ ዶ ኢላ ሽውድ ኣቢላት እያ ህዝቢ ዝኾነ ነገር ክትምዝ ትኽእል እያ ማለት ዝለመደ ከምኡ እዩ እንታይ እዩ ዝበሃል ፈሊጥ ያን ደቀሰሲ ተቐስቀስካ እዮሲ ኣይሰምዒ ምሽ ይበሃል ከምኡ እዩ እዚኣ ኮኒና ትልኽ ስለ ዘላ ተንኮል ምምሃዝ መቸም ኣይትስእንን እያ ከምዚ ኢላ ናብሳ ሓዳር ንግሆ ገዛና ከደት ክትርብሽ ሓፈረት እና ቤተሰብና መደበይ ከብለኩም ድሓንሱ ኣሌክስ ንቤቲ ቪድዮ ከም ዝሓዘለ እዩ ዝዝረብ ዘሎ ሰሚዕኩም ቦትኾን ኢላ ተስፋ ይገብር ኣሌክስስ ንቤትስ ቪድዮ ሒዝላ ለይባሉ ሓደ ግዜ ዘይእመን ነገር معرخ እንደዚህ ኣሌክስ معرخ እንደዚህ ርሕቀት ንሕማቅ ነገር ክጓዓዝ ኢለሲ በፍጽም ኣይኣምንን ኣነ ኩዕለውን ሲ ኣይኽእልን በበይ ጌርናስ ቅርሽ ንበልዕ በበይ ጌርናስ ገንዘብ እንዳማትና ንበልዕ ኢሎም ግን ይግስክስለው ቤተሰብ ሰሚዕኩም ወትኾን ይኹም ናብ ሓዋን ቤቲ ስልክ ደውሉ ኣሌክስ ንቤቲ ቪድዮ ሒዝላ እዩ ከምዚ ኢላ ድሕሪኡ ኮልኮል ትብዘላ ሕማቅ ነገር ቪድዮ ስለ ዝሓዘላ እዩ محفر مطعمي سكرم أليكسس هو أربجهم أليكسس نبيتس قرش قبلا محفر سي ولا قدام نياتك يوم حد ميو لياوسي بقى قرشست ببيت مسا قدم استبلع ነገር እዚ አስረን አሌክስ ከምዚ ገበር ይልኩም ንክትሽውዱ ማንም ሰብ ዘይ አምኖ ማንም ሰብ ዘይ ሓሶይ ወላ ነሚዲያ አውጽዎ ነሚዲያ ተውጽኹም ወxa ኤአይ ማንም ዘአምነኩም ሰብ የለይ አሌክስ በፍጽም ከምዚ ዓይነት ስራሕ ክሰርሕ ይኽእልን በኻሊ ክሰርሕ ይኽእል ግን ከምዚ ዓይነት ወራዳ ተግባር ግን ክሰርሕ ይኽእል ንኻሊኦም ቀሽሽ ወይ ከዓነሲ بيتي أخو إلى مهيرات كون تكون تخيل مالت تنكولاسي بتعمي ناقدة دس لجدد لناي بيتي تنكوليو كم تترقون وركم حوان بيتي بتعمي تنادنيرو سويتون مسؤونيرا نبيتي حواس سويتنيرا تخكل كخوني خولين متاقا مسؤوم تتهلا لخيلاتا أرى زي إما النقري زي يخون نقري عليك اسكبزي عن السرح بفصم كسرحي خيلنيو وزي ناي حشوتي ناي لياو نعخم كجورورو بزا زلا بزا تفطيرا زلا منغولي لنا لكسنا بيتي تفطيرا زلا بقى عمسيلوم ገንዘብኩም ቆልዑ ስለ ዝደለዮም በር አለክስ ከምዚ ዓይነት ተጋር በፍጽም አይውዕለኒው በፍጽም ከምዚ ዓይነት ተግባር ዝወረደ ተግባር ክሰርሕ ይኽእል ከምዚ ዓይነት ንኸይፍጸም يقاوم منبر كم زعانت سرح كسرح إلى أي أمن بيتسب مخنياتو أليكس لبا معبي يسوي كم زو هذه سرح ولا سرحات مسبيت قل وقال أساس السبي حزات لغاية تخون إذا ترطر منبر أليكس نبيت بيدي حز الله أيو إلكا زي أمان نجار بيتسب سخاتكم لا بتخكل أليكس تجبر زي كوع ليه خليو ويكع أي جوراني أي فصمانيو أنتولو مالتيو أو كمان كتصحف اللي يدليه عليكس تجبر زي سوء عليو إلكم تأمنوا صحافو نونو عليكس بفصم كم زي عن التجبر أي سرحنيو أي علاني تولو خع أو كمان صحف اللي نيلما عن تبيدي إذا أتمثل نيرا ملص خص بيه ساب أبقى طالب جنان رخف سنين حكم باي باي